عباس. نعم. شو صاير ما تسأل على قوقية؟ هسه دز له رسالة قال عباس ما يسأل علي. هو جاي يلعب ويا العراق. الفاتحة، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أعطيناك الكوثر، إن شانك ربك. قلب قلب، وين وين غايب علي يومين، لا تغيب اكثر. شوف، يقول له راح يروح للناصرية. يا وين راح يروح؟ قوقية. راح اسوي له ذبايح، خلي يجيني. راح يجي يريد الستوتة، لازم ترجعها له. لا، خبية خبية جلطة. لا، هو يريدها، يقول بعد ماكو. السلام عليكم اخوي، قضية الليلة باكر عقبه عشاك هنا عندي، مسوي لك انا مفقح، يلا. عم الرجال هاي جاي يكتب لي، يقول لي راح اجي واخذ الستوتة، لان هذا ما يجاوب علي، ما يسأل، ما يستحي. اذا وصلت ستوتها كتله.